للرمح ركزة وصيد الفكر لفزة، والحظ يغيب تارة ويحضر تارة، والطيب أقدره بالحيل وعزه، وأقوم في لازمه لو طال مشواره، والمزح له حزة والجد لها حزة، واللي بيمناه أخذ مرد بساره، والكون ما غيره والضلع ما هزه، طلاس ممشع وذين وهذره هذاره، يا نفس عزة ما يوصف بها عزة، لو انت اكبر عدو بس أمارة، لبت بقيم محشومة ومعتزة، اللي يرخص الرجل نفسه قل مقداره، إن كان ما هو عزيز النفس ومنزه، ويشن ضد الردى واهل الردى غارة، وشهيل هالبهرجة وشهيل هالرزة، لا صار عن شبر غير التقصر أشباره، العزة العزة الله ينصر العزة، والذل لا رحم لا أبوه ولا أبو داره، والفقر لو الهثر ما شفته الغزة، يواجهون الرصاص الشقر بحجارة، ويحز في خاطري ويجود الحزة، ابن الحمولة اللي منه طفت ناره، اللي يتدنى وضرها على الدزة، أما ورا صاحبه ولا ورا جاره، والعزة العزة الله ينصر العزة، والذل لا رحم لا أبوه ولا أبو داره. سلامتكم.